مساكم الله بالخير يا شباب. أدري إن في مشكلة بالصوت، ولكن المشكلة ما هي مشكلة التليفون، مشكلة سناب شات. سناب شات مو اوبتمايزد إنه يشتغل عدل مع جوجل. حتى لو أحط التليفون، حتى لو أحط السماعة وأركبها بأذوني وأتكلم من المايك، الصوت يجي من التليفون، فما زال الصوت ضعيف. لذلك طال عمرك تحملنا شوي، حط سماعة واقعد بمكان هادي واسمع الستوري إذا يهمك الأمر. إذا ما يهمك الأمر ما له داعي تكتب تحت الصوت ضعيف، الصوت ضعيف. يعطيك العافية. موضوعنا اليوم هي حرب الرسوم الجمركية بين الصين والولايات المتحدة، أو ما يسمى به الحرب الاقتصادية الباردة الثانية بين الصين والولايات المتحدة. شنو موضوع الحرب هذه اللي توهم بلشوها؟ اسمع. قامت الولايات المتحدة بفرض رسوم تعادل 25% من قيمة صادرات صينية، واردات صينية، يعني صادرات من الصين واردات إلى أمريكا، واردات صينية تعادل قيمتها 34 مليار دولار أمريكي. يعني الواردات هذه اللي قيمتها 34 مليار دولار أمريكي حطوا عليها رسوم جمركية تعادل 25% من قيمتها. الولايات المتحدة ما قعدت راحة، وقاعد تخطط أنها تضع رسوم جمركية زيادة 10% على واردات صينية ثانية تعادل قيمتها 200 مليار دولار أمريكي سنويا. طبعا تصرف مماثل طبيعي أن له تبعات وآثار اقتصادية سلبية على الاقتصاد الصيني، بحكم أن الاقتصاد الصيني يصدر للولايات المتحدة أكثر من 500 مليار دولار أمريكي سنويا. أول الآثار السلبية هذه أن ترتفع تكلفة الصادرات على المنتجات الصينية، بالتالي ناتج الصادرات ينخفض، وبالتالي إجمالي الناتج المحلي ينخفض، وبالتالي التصنيف الائتماني ينخفض، ويزيد معدل البطالة، وتكلفة الاستدانة تصير أعلى، وبناء عليه ينخفض معدل الاستثمار المباشر من برا الصين إلى داخل الصين. هذه طبيعي أنها آثار سلبية ثقيلة على الاقتصاد الصيني. بعدين ايش صار يا محفوظ السلامة؟ عزمة ربك. جت الصين وهم هددت، قالت حتى احنا بنرفع الرسوم الجمركية على الواردات الأمريكية، يعني صادرات أمريكا لما تدش الصين. طبعا الأمر ما عجب الأمريكان، قالوا لا ما يصير، وهذا ما يعني مو متفق عليه. الأمريكان عنجهيين، احنا نسوي ما يخالف انتم تسوون، لا، يستخدمون القوة دائما في قراراتهم السياسية والاقتصادية. ولكن على الرغم من المعارضة إلا أن نيوك بعض فطاحلة الاقتصاد وقالوا هذا ما يضر الاقتصاد الأمريكي حتى لو الصين تضع رسوم جمركية على الواردات الأمريكية. شلون يا فطحل؟ شلون ما يأثر؟ يقول لك لأن الصادرات اللي طالعة من الصين وتصير واردات بأمريكا من الصين جاية قيمتها تقريبا 500 مليار دولار أمريكي. أما الصادرات اللي طالعة من أمريكا ورايحة تصير واردات بالصين قيمتها تقريبا 130 مليار دولار أمريكي. فحتى لو الصين تضع رسوم مماثلة بالنسبة، ما راح تحصل اللي بتخسره من الواردات مالتها الواردات الأمريكية اللي جاية من الصين، تطلع الرسوم أعلى. كان هذا تحليلهم البسيط. طبعا هذا كلام شباب اقتصاديين، مو كلام القيادة السياسية. القيادة السياسية على يقين بأن أغلب الواردات اللي جاية أمريكا من الصين هي مواد أولية وليست مواد استهلاكية. شنو يعني مواد أولية؟ مواد أولية يعني يستخدمونها الشركات الأمريكية بعدين يصدرونها إلى الخارج أو يبيعونها، يعني يسوون فيها أشياء بعدين يبيعونها. ففي حال ارتفعت تكاليف التوريد من الصين، معناته أن تكاليف التصدير حق الشركات هذه اللي تستخدم المواد الأولية اللي جاية من الصين هم بترتفع. بناء عليه ترتفع الواردات وتنخفض الصادرات، يعني ناتج الصادرات ينخفض، يعني إجمالي الناتج المحلي ينخفض، يعني التصنيف الائتماني ينخفض، معدل البطالة يرتفع، تكلفة الاستدانة ترتفع. معناته أن المستثمر الأجنبي عشان يدش السوق الأمريكي تصير مخاطرته عالية، فيطلب مبالغ أكثر بالربح، ما راح تصير، فينخفض معدل الاستثمار المباشر. هذا التأثير على الولايات المتحدة، ولكن الولايات المتحدة على يقين بأن التأثير المماثل على الصين بيكون أقوى، فاثنيناتهم بيتعورون، ولكن الصين بتتعور أكثر. السؤال الأول، كم بالمية من الصادرات الأمريكية اللي تروح تصير واردات بالصين يعاد تصديرها إلى الخارج؟ يعني هل الصين تستورد مواد أولية من أمريكا
وتصنع فيها وتبيع إلى الخارج ولا لا؟ والنسبة هذه لما نقارنها بالعكس بأمريكا، كم بالمية من المواد الأولية اللي تجي من الصين ويتم تصنيعها وإنتاجها إلى الخارج؟ إذا يتساوون لنا حكي ثاني، ولكن ما يتساوون. نسبة المواد الأولية اللي تجي من الصين ويعاد تصنيعها ويصدرونها برا أمريكا أكثر من نسبة المواد الأولية اللي تجي من أمريكا وتصنع بالصين بعدين يعاد تصديرها إلى الخارج. والتساؤل الثاني جراء العملية هذه، في حال 700 ألف موظف خسر وظيفته بالصين وبأمريكا، هل راح تقدر أمريكا أن تسيطر على الوضع وتحافظ على الاستقرار الاقتصادي والاجتماعي داخل أمريكا؟ الصين طبعا تقدر، لأن النظام السياسي مالها يسمح ذلك، والمواطن الصيني تعود على الفقر، مو نفس المواطن الأمريكي اللي كان عايش إلى الآن عيشة كريمة. الحين وفقا لتحليل التكاليف والفوائد، تصرف الولايات المتحدة يفتقر الموضوعية الاقتصادية. يعني اقتصاديا التصرف غير مجدي، اقتصاديا بأرقام غير مجدي، ويخلينا نوعا ما نلتفت إلى الجانب السياسي أو تحليل الفوائد والتكاليف السياسية وليست الاقتصادية. واللي يعزز هذا الالتفات تغريدة دونالد ترامب لما قال الصين ما وقفت معانا لما حاولنا نوقف شغل كوريا الشمالية بالمفاعل النووي. يعني إذا كان الشأن شأن اقتصادي وشأن جمارك، ايش دخل تصرف الصين معاكم مع كوريا الشمالية؟ اللي واضح أن تصرف الولايات المتحدة هذا في رفع الرسوم الجمركية بمثابة بطاقة مفاوضة تم صنعها حق شنو؟ لأمر سياسي مستقبلي ممكن يكون البيت الأبيض تنبأ فيه أنه ممكن يصير، ويحتاجون البطاقة هذه عشان يحققون عائد اقتصادي أعلى من التكاليف الاقتصادية اللي تسببت فيها تصرفات مالت الرسوم الجمركية. قد تكون البطاقة هذه لحد التطور اللي وصلت للصين في مجال الذكاء الصناعي كما تفضل الكاتب عامر محسن في مقاله الأخير، أو قد يكون أمر آخر احنا ما ندري عنه. الجدير بالذكر أن بالأزمات والنزاعات والصراعات بين الدول العظمى تنخفض تكلفة الخدمة عند الدول العظمى إلى الدول الصغيرة. يعني الكبير يصير متساهل مع الصغير عشان يوقف وياه قدام الدولة العظمى الثانية، فيجمع صغار وايد. فإذا كانت الصين تسوي خدمات بدول ناشئة مثلا بمبلغ معين، ممكن اليوم تطلب أقل لأنها حاسة الدولة العظمى هذه حاسة أنها مهددة من دولة عظمى ثانية، فتسوي مصالح تجارية بكل العالم. لأن الدولة العظمى هذه هم من عندها مصالح تجارية بكل العالم، منهم الدول الصغيرة هذه، فيصير في مصالح مشتركة بين الدولتين الكبار فيخف النزاع. فاللي نشيد فيه من حنكة سياسية على صعيد الاقتصاد الدولي، على الرغم من افتقار الكويت وسياستها الداخلية إلى قدرة التعامل مع هذه الحنكة، يشاد بالحنكة، حنكة صاحب السمو أمير البلاد، لأنه استغل هذه الفرصة أنه يتعاقد مع الصين، لأنها قد تكون فرصة مناسبة أنه يحصل أفضل العوائد بأقل التكاليف. قد يكون الخفض بالتكلفة ما يعني للصين شيء بحكم حجمها العودة وتجارتها واقتصادها الكبير، ولكن قد يعني للكويت الكثير حسب وجهة نظري، على الرغم من ضعف القدرة الإدارية لدى مجلس الوزراء في مواكبة هذه الحنكة والتعامل معها والدفع في عجلة رؤية صاحب السمو أمير البلاد. إلا أن هالشيء مو دائم، واحتمال يتغير مجلس الوزراء بأي وقت من الأوقات ويصير قادر أنه هو يعمل باجتهاد في الدفع في هذه العجلة، واللي فيها راح يجد بيئة خصبة جاهزة للتطوير بتعاون كويتي صيني من أجل العمل في تحويل الكويت إلى مركز تجاري ومالي، سواء عن طريق الجزر أو الصبية أو ما إلى ذلك من مشاريع كبرى. أما الرسائل اللي انتشرت بالواتساب بتويتر أن تصرف صاحب السمو صار مثل موسم بلعوم كل من يبي عادي الكويت وإطراق حق الدول المجاورة ولا حق أمريكا ولا، فهذا كلام غير صحيح.
يعني صدقني صاحب السمو ما راح يوقع اتفاقيات كذي عشان والله يكسر عين فلان. الهدف أسمى بكثير من أقاويل ونكسر عين فلان، ولا أنت يعني نتفوق على فلان. الأمر يعني الكويت وما له شغل إلا بالكويت وأهلها. واللي يتناقل هالأقاويل ما تناقلها إلا أنه هو في شيء أسود بقلبه على طرف ثاني، فاستغل الأحداث هذه بس عشان يبرر تحليلاته. كل دولة تسعى وراء مصالحها الشخصية. يعني السعودية سوت نيوم، ما الإمارات ما قالت إنه والله نيوم بيأثر على جبل علي، والكويت بتسوي بوبيان. الإمارات ما قالت إنه بيأثر على جبل علي. ما مدى صاحب السمو وقع ويا الصين قلنا إنه إيه هذا عشان نكسر عين فلان وفلان، هم ما تكلموا، أنت يا الكويت تتكلم. ولكن إذا كان الشعب يعني يتبادل هالأحاديث، ما يلام مجلس الوزراء إذا كان أداء رديء لأنه يتعامل مع ناس تتبادل هالأحاديث هذه. للأمانة ما كنت بتطرق حق موضوع المسجات اللي دارت والأقاويل هذه، لأنه موضوع تافه صراحة، ولكن جتني مسجات وايد عليه إن هذا إيش علاقة بهذا. ماكو علاقة. كل ما في الموضوع إن الكويت استغلت المواجهة الأمريكية الصينية عشان تحصل على استفادة أعلى بتكاليف أقل، فقط لا غير. يعطيكم العافية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.